إيه بصح لازم لنا راس مال الخميسي، راس مال ما عنديش انا، وانا منين عايش؟ عندك الخميسي عندك، وعلى بالي يا الخميسي، على بالي بلي راك راقد عليهم حاطهم في المخدة، وعلى بالي بكلش انا، على بالي même بالصرف اللي راك تحشي فيه في المطرح. يوليك حاط صوارد هذوك كل تاوعي انا. إيه طبطب زيد الحاج والله غير ليك. إيه خليطة كبيرة فيها صوارد شامبو، فيها صوارد عز الدين الشربة، صوارد السلعة أمانة يا سيد. ايوا هاد الخليطة. المهم نبداو المشروع تاعنا الليلة هذي نفرزوهم. هاني فرزتهم. إيه ذي لي نسر هكذا يا اخي، تحاوز دير زوارد كبار ولا مالي؟ سكر فمك وتبعني. وبدالي بالشومبا هذا يخرج من الحبس، اعطيه زواردو وبالزايد و liquider جدو لينا. الشومبا ساهل ماهوش حاجة يا، وقلت لك liquider شني لا راس هذي ليك مخالطها، واحد فيهم ما يصلح. هاني نعرف الطبا والفرمليات اسكت برك اسكت جاهل امي. هيا اجبد سوارد خلينا نحسبوهم. يا حسرة يبصا لازم نطفيو الضو. علاه طفي الضو خير انا حسبو يا الخميسي. علاه ما على بالكش بلي سوارد كيشوفوا الضو يهربوا؟ خليهم في الظلمة مساكن. بسم الله الرحمن الرحيم. تكهبهم يزيدوا ولا يبقاو كيما راهم؟ يزيدوا. مالا سكر فمك، ما نلومكش دوك انت خاطركش مازلت ما سمعتش المشروع اللي راه نديروه. كنا نحكي لك على المشروع الصرف اللي في المطرح وتجبتو. يا روح ترى شوف، نبداو براس مال خفيف با واحد ما يشك فينا، ومن بعد واش نديرو؟ إيه وش عبقري طفل هذا. انا نقول لك تباني malgré ما فهمت فيها والو، بصح عجبتني هذه تاع 10 ملاير في الشهر. إيه ما قلبي، إيه انا هو الخميسي اللي كنت داخلك انت برك غميسني بين واحد العباد. إيه ذوك الطفرت وش راه نديرو عايشك؟ إيه مخلطها انا. سهلة الخميسي سهلة، راني معاك. الله اكبر الله اكبر. على الحق سبحان الله. نقول لك دوكا واش دير، راه ضرب فيها تدويشه وروح صلي الفجر مع بويك. خلي دوك غدوه نبدا مع العصر. يا قلت لك تبدا درك امشي وريش هذا. اوه ال moral طلع لي. نوضو الشيخ. واش كاين هذا؟ واش كاين؟ شني واش كاين هذا؟ هيا نروحو نصليو الفجر. شي رقاد هذا؟ احبس كيما راك. ايوا انا الخميسي يا شيخ وش بيك هذا؟ تحب تسقسي؟ نهضر معاك شكون انت؟ يا حسرة يا هيا نروحو الشيخ ما يقوموا. ليه jamais شفتني صليت؟ jamais. معليش هاني جاي. استغفر الله استغفر الله. هيا انت ثاني نوض تصلي هيا. إيه الله يبارك الله يبارك. ودعينا الحاجة متهني. هذا هو الخميسي اللي نحوس عليه. شوف ترى وجهي نورتها، راحت لي الكحولة هذيك. إيه نهضر معاك هكا عميتني tellement jamais touche. خميسي الشيخ هيا راني نستنى فيك روح. إيه ذاك القوسطو. شفت وش كنت مراطي؟ شفت؟ إيه خا شكون اللي راه يطبطب بالوقت هذا؟ والله mais واش الخميسي bien يا هاتري طلقوك الشومبو. ايه خليني عايشك، محكمو الدكتور باكو. قول والله. ايه هو اللي جاب الدواء هذا. ايه وذوك واش تهوز؟ ايه شفتك قبيلة رايح مع الشيخ للجامع، علاه غير خير. شي السؤال واش يرو يديروا الناس في الجامع؟ رحت نصلي انا. هكا غدوة عقب ليا نعطيك سواردك. كل واحد يروح في طريق. شني الهضرة هذه؟ راني قلت لك تاك معوج وانا وليت مسقم، سما ما ظنيتش نزيدو نتلاقاو. اي نسقم انا ثاني، علاه واش خصني هذا؟ فوتنا منها شومبا، هاب اللي كيديك من الاخر. اي بيناتنا عشرة الخميسي وش بيك هذا؟ الا على جال الصوارد انا نسمح فيهم normal وما نخسركش. يا حسرة. اسمع تا المفاتح تاع الطوموبيل خليتهم هنا، شفتهمش؟ يا اخي انت اللي عطيتهم لي يا شيخ. واش عطيتك؟ المفاتح يا اخي، قلت لي ما نحتاجهاش الصباح ولا. اما قلبي، اما صواردي. خاه الطوموبيل داوها، عيط la police عيط. مار كيبي فشلو يما. هنا هنا، وين هنا؟ مش طوموبيل. هنا لي جيت ليا وقلت لي هاك المفاتح انا ما نحتاجهاش غدوه. انا قلت لك هاك المفاتح. مالا النسخة تاعك هي اللي دات الطوموبيل عمي العياش. يا ما هنا. ما قلبي قريب هبس. مخديتي يا مخديتي. طوموبيل مسروقه وانت راح ترقد. مش مسروقه الشيخ، دوك شوية هكذا وتلقاها. سما تا على بالك شكون اللي داها؟ mais على باليش انا. بصح كون جاي يسرق سرق الكاينه، يدي لك الفيره هذه. انا واش قاعد ندير انا؟ نروح la police يا شيخ. ارقد انت برك، ارقد. يا وباين راه يصلي بها الفجر ويجي. شكون هذا؟ والله النسخة تاع الشيخ هو اللي داها، يتهنيا منها، ظال ندزو فيها صباح ربي. انا النسخة تاعي انسان طيب. والصوارد الخميسي؟ واش من صوارد؟ ما قلبي. اسكت دوك نعطيهم لك برك، اسكت. بسم الله. شني مانيش هاب زيد شوفك. اي صاي اخي قلتها لي قبيل، هات لي صواردي برك، هات. طليب امي. ما قلبي. وشني الخميسي؟ مسحونا فهمنا شومبو. خيم بغري انا رخيص، انا خداع ما نتعاشرش. كون راهم دوكا مشوكيين مبغلين. كنت تشوف وجه الخميسي كيفاه ولا. نسقمو ان شاء الله ويديروا سوارد كبار وعينين غرغرو. الطماع دواه الكذاب يحوس يدي 10 ملاير في الشهر. سما صوفينا الخميسيه. نهضر معاك ادي والفقر، شيني نعطيك نصيحة باه تصوفي، لازم ما دير الامان في حتى واحد، نفسك ما ديرش فيها الامان. صح كاينه منها. بصح خويا رانا ناشفين، هاو كيوسك راه جيب لنا شوية بناج، طريق وهران طويلة. oui عندك الحق، هاني جاي. وجيب لنا قرعه ما جامدة. لازم. ما قلبي مبغل هذا وين وصيته، قلت له ما دير الامان في حتى واحد، surtout انا خداع، انا رخيص، انا شماتة. قاري يا شماتة قاري. شيخ ليش تخلي لي صرف برك؟ امشي مبغلين هذو. بسم الله الرحمن الرحيم. دز انت واش راك تتفرج فيا؟ صاروا معاك يا شيخ. باينة هذه، انا راح نسمح في بني والله. دز برك دز. يا حسرة حتى وانا نسخه ومسلكتش من الدزان هذا. روح اضرب اضرب. مبغلين. وابو خلاني ما نزيد لك يوم.